وين بتحبوا تتزوجوا؟ أنا كان بدي أتزوج بقلب السفارة، بس رح نتزوج بالسجن بقسم شرطة مدينة قسطنطينوف. ومن شان تكمل معي بده يتزوج بالسجن. هذا اللي كان ناقصني. طيب ماشي، موافق. بكرة الظهر وبتجيب معك كل غرابك. حاضر يا بيترو. شو؟ لكن نحن متفقين يا نيفانت؟ وهلأ شو؟ ماني معزوم على العرس؟ كيف لكن؟ عريس، امشي. شو هالمصيبة هي؟ خلص انت ولا يهمك. هلأ منلاقي لك شي منيح. عندي كتير هون. اوه شوف، ما قلت لك موجود؟